هم رشه وارجع لكم حبايب قلبي. ملح. هسه حبايب قلبي اذا المكونات: بصل powder وكريم وكركم العفو وفلفل اسود وملح وفلفل حار. هذين المكونات حبايب قلبي. هسه حبايب قلبي عندنا صدر مال الدجاج. اكملها وارجع لكم. هسه حبايب قلبي خليهم اكملهن وارجع لكم. حبايب قلبي هاي بعد وجبة عندنا، وهاي طلعت عندنا اول وجبة حبايب قلبي وارجع لكم. هسه حبايب قلبي هسه كمل هذا الريزو. لا تنسون لايك والاشتراك.